مين المطرب المفضل عندك؟ لا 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 لا، وأنا كمان يوري، يعني أحلى شيء هو لما بيكون عم بيغني هي تبع القصايد. لا هي مو له، ما هيك؟ إيه مزبوط مزبوط، أنا عم خربط بينه وبين مروان خوري. مزبوط. وبالنسبة للمطربات إليسا، إيه وأنا كمان بحبها كثير. إيه الحقيقة يعني هي بتذكرني بأغاني تبع ليلى مراد. مو ليلى مراد، لا لا مو مزبوط، مو ليلى مراد، بذكرني بشادية. لا كمان مو شادية. إيه مو فاتن حمامة، فاتن حمامة ممثلة طبعا. ذكرت، الحقيقة بتذكرني بصوت جورجير صايغ. بدك شي كوكو؟ أنا رايحة. لوين؟ شو ها؟ شوفي. ليش؟ ما في شي. دقيقة دقيقة دقيقة. شو يعني عم تتمسخري؟ لا والله عم بحكي جد، ما عم بتمسخر. بس حلو ما هيك؟ يعني new look، ضاق خلقي من الرسمي ومن الكعب العالي ومن التقييد، هيك أكثر حرية. يعني بحق لي ولا ما بحق لي؟ بلا من حقك ماما، بس يعني ما في بالعادة، يعني شوفي. من اليوم ورايح بدي غير كل طريقة حياتي، عن جد والله ضاق خلقي. ايه مزبوط ماما، أنا مالي ضد اللي أنت عم تعمليه يعني، وأنت حقك تعملي اللي بدك إياه. لوين رايحة؟ عندي اجتماع. اجتماع شو؟ عندي اجتماع حزبي، عندك مانع؟ لا ما عندي مانع. سلمي لي عليهم ماما. مين هدول؟ الرفاق اللي بدك تجتمعي معهم. الله يسلمك، يلا bye bye. أهلين أم كوثر، أهلين وسهلين، تفضلي. منيح شلتي النظارة. بتعرفي أم كوثر، يعني الحقيقة أنت يعني اليوم انبهرت الحقيقة. أنا لما شفتك من بعيد شفتك كثير أحلى من آخر مرة شفتك فيها. عيونك الحلوة. تسلمي. حلو الجو هون ما هيك؟ ايه لطيف. بتحبي انت تسمعي شيء يعني موسيقى او بتحبي شيء غنية مثلا؟ ما بتفرق، على ذوقك. طيب من فضلك ممكن نسمع شيء غنية غير هاي الموسيقى؟ تكرم عينك، شو بدك تسمع؟ يعني اي شيء لوائل او لعصام او ولا اقول لك في غنية بتأثر فستانها. تنورة؟ بتأثر تنورة هي من فضلك، هي لمصطفى لوائل فارس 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 كرم. نعم نعم شكرا. حلوة. المهم تكون بتعجبك. كل حقها عيون الشباب. مرحبا ابو علي. اهلين استاذ، تحياتي استاذ. اهلين. شو شباب؟ ما في شيء. الاعلانات تبع البناية وينها استاذ؟ اعلانات؟ اي اعلانات؟ استاذ ما اتفقنا نساوي اعلانات مشان توعيه الاولاد بالبنايه؟ ايه تذكرت، مشان اللمبة تبع الطابق الخامس. شوف يا ابو علي، الحقيقة انا فكرت بالموضوع ولقيت يعني انه مو معقول نحط عقلنا بعقل لمبة. بس استاذ انت قلت لي. إيه ما اختلفنا، يعني انا كنت بفكر انه نعمل توعيه، لكن الحقيقة انه التوعية ما بتجي بهالطريقة هي، يعني الانسان اللي ما عنده توعيه بالاساس ما ممكن انك تضيف له انت توعيه، حتى ولو حطيت له جريدة على الحيط، لا يمكن، ما في نتيجة. مثل ما بدك استاذ. ها هيك بدي اياك، عاقل عاقل. واللمبه؟ شبه اللمبة؟ بركي انحلت. طيب اذا انحلت بتشدها، بتنحل بتشدها، شو هي؟ كيمياء؟ لك هي. والله كيمياء، والله ما عدت فهمت عليك. واللي بتقصر تنورة واللي بتقصر تنورة. مرحبا يا حلوة. أهلين ماما، شلون كان الاجتماع؟ شو اجتماع؟ بيطير العقل، بياخذ العقل. واللي بتقصر النور، اللي بتقصر النور. شو كانوا عم يغنوا يعني بالاجتماع؟ ياي، يعني حقيقة أنت ما بعرف ليش حليانة كثير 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 زيادة. بعدين هذا الجينز لبلك كثير. عيونك الحلوة، وأنت كمان حليان. بتعرفي أنا أول ما جيت على جنينة يعني حاولت أدور عليكي، قمت ما كنت لاقيكي، بعدين شفت ضو جاي من هنيك، طلعت قمت لقيتك أنت ضاوية. شو بدك أنت؟ ليش اجيت لهون؟ بدي أحكي معك. شو بدك تحكي؟ هي أمي؟ ايه أمي، وهذا أبوك طبعا، ما؟ ايه أبي، أنا اسمي مروان. وأنا كوثر. شرفني. أهلين. يعني الحقيقة أنا في عندي كلام كثير بدي أقول لك إياه. شوفي أنا كل مرة يعني بكون محضر الحكي وصافه، حتى بدي أقول لك بالأول، حتى لما بحكيكي بالتليفون كمان بكون محضر الحكي وبدي أقول لك إياه، بس لما بيجي بدي أحكي ما بعرف شو بيصير، بيضيع الحكي كله. طيب شو السبب؟ يا ستي أنا بعرف، عرفت شو السبب. السبب هو عيونك. شو هاد؟ كأنه بده يغازلها ما؟ أمك عم تسبل له بعيونها. أمي عم شو قصدك يعني؟ لا ما قصدي شيء، بس يعني لوما أمي عم تشجعه ما كان أبي تمادى. شو رأيك تتفرج وأنت ساكت؟ شو؟ يا ترى ما ترتبت أفكارك لسه؟ بلا بلا، يعني هو ترتبت. بتعرفي شو المشكلة؟ شو؟ أنا كل ما بيجي بدي أحكي معك وأقول لك هذاك الكلام بصير فيني لحظة. بتعرفي مرض، في مرض اسمه الزهايمر، بصير معي مثل الزهايمر، بصير برجف. فرجي فرجي ايدك. العمى بقلبه، لك عم يمسك لها ايدها. لا تقولي العمى بقلبه، حسني ملافظك اذا بتريدي. حسني ملافظك اذا بتريدي، يعني مالك شايف ابوك؟ وامك مانك شايفتيها انت؟ بلا شايفتها لامي، بس اصلا لو ابوك كان مربى ببيت اهله ما كان حاول.